There's so many different stories that I'd Right to Dream. If I personalize it for the recruitment team, you have stories and relationships. لو اقدر اكتب لنفسي شغلانه ما كنتش هكتب الشغلانه اللي انا فيها دي دلوقتي. يعني انا حياتي كلها من وانا عندي 10 سنين مبنيه حوالين الكوره. بتصحى تاكل كوره، بتتغدى كوره، بتتعشى كوره، فتخيل حياتك اتبنت على الرياضه. Coming in to an environment that's extremely poor and there's tough conditions, and then we aligned with that because we also come from poverty. الصوره مش بتوصل كامله لناس كتيره جدا بره، يقول لك اللعيب ده مش موهوب اصله لعيب شوارع، او اللعيب ده كانت قدامه الفرصه وهو ما خدهاش. احنا ما ينفعش نجزم الحاجات دي من غير ما ننزل نشوف الناس دي فعلا عايشه ازاي. بتفرق معانا جامد جدا ان ده بيعرفنا اللي احنا بنعمله فعلا عامل فرق مع ناس. لما نقرب لهم ولو المسافه نص ساعه بس، دي حاجه ممكن تفرق في حياته لمده ال 20 40 60 سنه قدام، وفي حياه اهله وفي حياه المجتمع اللي هو قاعد فيه. وليه الامر بدل ما بيجري على السكك وبيجري ياخد ابنه من المكان ده للمكان دوت ويجري على اختبارات، والنهارده لو وليكن في محافظه المنيا ولا في اسيوط عشان يودوا ابنه نادي في مصر، فاعتقد بيتعب كتير. I try to look at it as clean and in the naked form, and then build upon that, plug in all the experiences, and then the background. Because if you start plugging in things before there's actual talent, then you're making excuses. انا اكيد لما كنت صغير كان نفسي اطلع لعيب كوره، يعني لكذا سبب من الاسباب ما نجحتش. انا ما كانش عندي يمكن الهدف بتاع المدى البعيد، كنت عايز كل حاجه تحصل دلوقتي. وبشوف ده كتير قوي برضو في الولاد دلوقتي، ان هم لما حد ما يتقبلش في اختبار من اختباراتنا ويعيط. فبشوف ده كتير قوي في الولاد اللي بتجي لنا الاختبارات، وبتلمسني بشكل مختلف جدا ان انا عارف ان انا كنت في موقفهم وعارف احساسهم فعلا عامل ازاي. And I can sense it and I can feel it. The same with the boys. I can feel all of that because that's where I've come from. Think about the opportunity I'm creating for young boys. Whatever name you're writing, whether it's in Ghana, whether it's in Egypt, whether it's in Denmark, all of those names are still essentially their name that I'm writing down to give the opportunity, because I know it was never afforded to them. كان 5 سنين أو 6 سنين نشوف عدد لعيبه بتلعب في نادي عالي او في نادي في اوروبا اللي العيال بتحلم انها تلعب فيه، واللي انا كعلي كمان وانا صغير كنت بحلم ان انا بلعب فيه. فبالنسبه لي يعني كان 5 أو 6 سنين لما نشوف اول الناس بقى نجني ثمار اللي احنا بنعمله دلوقتي ده. يعني على قد ما احنا بنقول ان احنا بنغير حياه الولاد دول، بس احنا شايفين العكس، ان الولاد دول غالبا هم اللي هيغيروا حياتنا يعني، وهيغيروا وجهه نظرنا في المنظومه يعني. حلاوه الموضوع دوت في السعاده اللي انت ما تشوف اللي انت جبت ولد من مكان صغير او مكان قليل، وبعد 10 سنين تحكي اللي انت تتسبب في نجاح الولد دوت. ده النجاح الطبيعي في اكتشاف المواهب. Trying to help those kids make it because our dad, mom maybe didn't have that. النجاح لاي انسان في الدنيا والسعاده اللي انت ترسم البسمه على وجوه عيله او اسره اللي انت تقدر تحقق لهم النجاح اللي هم كانوا بيتمنوه او بيحلموا بيه. بالنسبه لي هي مساله شخصيه جدا يعني، انا حظي عالي قوي قوي وسعيد جدا حظي ان انا اقدر اشتغل اصلا في حاجه زي دي يعني. I wouldn't have come to Egypt if I didn't think I could be part of a special story that's never happened anywhere else before.